هذيك التبه معنا، هذيك التبه. هذا ما بين انه خارق دروع هذا. هذيك التبه معنا؟ لا ان شاء الله معنا ان شاء الله. امشوا عليها شباب. هذيك الابنية مع مين؟ هذيك الابنية اللي هنيك كلها معنا هاي. الشباب كانت عم تضرب عليهم الشباب. يا ابو.